السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2. هذا الإبيزود الثاني ديال الكوريكسيون ديال ليكزامان بلون ديال بروف أيت كاسي مصطفى، خاص بكلية الاقتصاد عين شرق تراك جديدة بمدينة الدار البيضاء جامعة الحسن الثاني. ديجا درت الكوريكسيون في الإبيزود الأول اللي شرحت لكم فيه هادوك لي فالور مونكونت اللي كاينين في هاد الطابلو هذا. دونك ان شاء الله نكمل لكم دابا لي زوطخ كيستيون اللي كاين في الكور. دونك باقي في السؤال الاول نديرو لي زيكريتير نيسيسير او 31 12 2019. دونك لي زيكريتير نيسيسير يعني نبداو اليمون باغ اليمون. دونك اول حاجه عندنا نديرو لي دوطاسيون دامورتيسمون. عندنا لا دوطاسيون دامورتيسمون بالنسبه les brevets et marques pour les frais de publicité et les frais préliminaires, ainsi pour les matériels outillage et pour les matériels au transport. Et aussi عندنا واحد السورتي ديال واحد الاليمون اللي تباع اللي هو M6 اللي نديرو ليه السورتي ديالو. دونك هادو هما لي كونطابيليزاسيون اللي نديرو. دونك pour les écritures comptables اول حاجه عندنا dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non-valeur. Aussi عندنا dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations incorporelles, on m'a dit que le brevet. Maintenant dotation d'exploitation des amortissements des immobilisations corporelles, on m'a dit les matériels de transport. Donc دونك عندنا اول حاجه امورتيسمون ديال لي فري دي بوبليسيتي. امورتيسمون دي فري دي بوبليسيتي هادو هو الاولى. دونك حنا بغينا ديال 2019 كيفاش غنديرو 2019 راه دوزت عام كامل، يعني عندنا لا فالور دونطري هو 50,000 نضربوها 20% غتعطينا 10,000. دوك 10,000 هو المونطون ديالها. كود 2017 دونك 10,000 تانا نديرو 10,000 حيت عندنا وحده صافي. كيفاش تحسبتها؟ شديت الفالور دونطري ديالو اللي هو 50,000 ضربته في 20% حيت دوزت عام كامل 2019 عام كله. ابخي نشوفو لي بروفي اي مارك نديرو امورتيسمون بروفي اي مارك. دونك لا ميم شوز حتى هي نشدو لا فالور دونطري ديالها نضربو في لوطو. هنا ديزون يعني لوطو 10%. دونك نشدو ديك 400,000 الفالور دونطري ديالهم نضربوه في 10% عطاتينا 40,000. كود جوج دونك خرجت لنا 40,000. شدينا 400,000 الفالور دونطري ضربنا في لوطو اللي هو 10% حيت لا ديغي ديال 10 سنين. aussi عندنا l'amortissement ديال matériel et outillage. matériel et outillage. pour les matériels outillage ردوا البال راه خاصني نحسب l'amortissement ديال لا ماشين M6 وديال لا ماشين M7. بالنسبه ل M6 راه تباع. المهم هنا راه سيزون ايمومال حسبنا لوطو لقينا هو 15%. راه ديجا حسبناه لوطو لقينا 15% بوغ هذا راه ديجا حسبته في الفيديو الماضي 15% لقينا لوطو. دابا هاد M6 راه تباع يعني خاصنا نحسبوا ليه لا دوطاسيون كومبليمونتير. هو تباع في 15 في شهر 3 يعني غنحسبوا ليه غير بوغ 3 موا. يعني بوغ M6 كي غنديرو غنشدو
هاد 100,000 نضربها في 15% نضربها في 3 على 12. دونك بوغ M6 بوغ هاد M6 نحسبو ليه لانويتي ديالو ديال 3 موا. يعني نشدو 100,000 نضربها في 15% ونضربها في 3 على 12. يدوز غير 3 شهور في سميتو، هي هو يتباع لاسو كومبليمونتير. تلتالاف وسبعمية وخمسين هادي ديالها. أوسي بوغ هاد ام 7 هو تشرى في شهر 7، يعني في 2019 دوز عندنا 6 موا. دونك 150 في 15% في 6 على 12. بوغ هاد ام 7 تا هو الانويتي ديالو، انويتي دو 6 موا. نشدو 150,000 نضربوها في 15% نضربوها في 6 على 12، يدوز عندنا غير 6 شهور. حداشر ألف وميتين وخمسين. دونك غنجمعوهم باش نجمعو لانويتي ديالهم بجوج. 11250 زائد 3750 دونك خرجت لنا 15000. دونك 15000 هي نديرها في المونطو ديالهم بجوج. 15000 المهم هاد 40000 سيتها ما درتها في لي زيمبوليزاسيون انكوربوري. 40000 بقى لينا اخر حاجه هما لي ماتريال دو ترونسبور. amortissement matériel de transport. la même chose نحسبوهم. بالنسبه لي زيموبيليز كوربوريل راه الجمع ديال ماتريال اوتياج وماتريال دو ترونسبور. دونك نحسبو الانويتي ديال كل واحد فيهم. دونك نبداو بالاول بي ام دبليو. ان بالنسبه للبي ام دبليو هو تشرى في لو 15 دو 2014، يعني علقوا بانه عنده غير شهر واحد في 2019 غيكون توتالمون امورتي. راه ديجا درت لكم ديالها هنايا طير اوتياج فين ماتريال ترونسبور. ها هي من لو 15 دو 2014 حتى لو 31 دو 2018 59 شهر. هو فيه عنده 5 كون، يعني بقات ليه غير شهر واحد في 2019، يعني عنده غير اي موا واحد في 2019. يعني خصني نحسب ليه لانويتي ديال الشهر واحد. بوغ هاد بي ام دبليو. دونك بي ام دبليو غنحسبو لها انويتي ديال ان موا، يعني غنشدو 60000 نضربوها في 20% حيت كونستون ونضربوها في 1 على 12 حيت غير شهر واحد. غتخرج لنا 1000. بوغ فيات غنشدو لانويتي ديال اش؟ لانويتي ديال عام كله. عام كله حيت يلا دوز 2016 17 18 19 دونك عام كله. دونك ديال العام كله ديال 12 شهر، يعني نشدو 30000 نضربوها في 20% عطاتينا 6000. دونك 1000 زائد 6000 هو 7000، المجموع ديالهم هو 7000. دونك لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل المجموع ديالهم 15000 زائد 7000 هي 22000. دونك دابا درنا لا كونطابيليزاسيون ديال لي دوطاسيون. بقى ليا السورتي ديال ام 6 اللي تباعت. لا ميم دات نديرو السورتي كنكتبو amortissement matériel et outillage VNA des immobilisations corporelles CD. وفي الكريدي كنكتبو ماتريال اي اوتياج.
دونك بالنسبه لهاد الماتيريال اوتياج كتدخل بلا فالور دونطري ديال هاد ام 6. ام 6 لا فالور دونطري ديالها هو 100000. دونك نكتبو 100000. بالنسبه لهاد الماتيريال اوتياج كيفاش كتحسب؟ هي لو كوميل دامورتيسيون من نهار اللي تشرا حتى نهار اللي تباع، يعني نحسبو شحال من شهر من لو 15 2017 حتى لو 15 3 2019. مفهوم؟ دونك هاد لو كوميل ندير لكم علاقه الحساب. هاد لامورتيسمون كنشدو لا فالور دونطري نضربوها 16% ونضربوها في عدد الشهور من نهار اللي تشرا حتى نهار اللي تباع، يعني من 15/7/2017 حتى 15/3/2019. يعني 2017 غيكون 6 موا، 2018 عام كامل 12 شهر زائد 3 شهور في 2019. دونك عطاتينا 21 شهر. دونك 21 نحسبوها فو عطاتنا 26000. دونك هذا هو الكوميل 26250. بالنسبه للفي ان الفرق، هاد الفالور دونطري ناقص لو كوميل 73750. دونك دابا سالينا هذا. كيبقى ليا السؤال الثاني: présenter l'extrait du bilan et balance après inventaire au 31/12/2019. نديرو extrait ديال le bilan et la balance après inventaire. عاوتاني فيه لي كالكول هادشي سي با غراف. نبداو بالاكستري دو بيلون. غير لا بارتي ديال لاكتيف اللي كنديرو. لاكتيف هي لا بارتي ديال لاكتيف. Le brut, amortissement net. Maintenant, immobilisation en non-valeur, les frais de publicité. Brevet et marque. Ainsi, maintenant, matériel et outillage. Ainsi عندنا matériel transport. هنا actif immobilisé نكتبوه غير اكستري صافي. اللي بغيت كنديرو لا فالور دونطري ديال كل واحد فيهم. لا فالور باش تدخل لا فالور دونطري راه عندنا حسبناهم وداكشي. دونك عندنا 50000 400000 دونك 50000 400000. بالنسبة للماتيريال اوتياج شحال بقى؟ ماتيريال اوتياج ردو البال مزيان. ماتيريال اوتياج راه هذا مشى خرج مبقاش كاين. شحال بقى غير 150000 درهم. علاش؟ لان واحد درنا ليه السورتي ديالو. وبالنسبة للماتيريال ترونسبور بجوج 60000 زائد 30000 90000. ماتيريال اوتياج واحد راه خرجنا نديرو غير 100 نديرو 150000 وغادي نديرو فيها 90000. علاش ما دخلتش هذاك ام 6؟ حيت درنا ليه السورتي ديالو صافي خرج. لامورتيسمون الكوميل ديال امورتيسمون ديال كل واحد فيهم. فري دو بيبليسيتي. المهم هادشي عاوتاني راه فيه الحساب. شنو كنديرو؟ فري دو بيبليسيتي ناخدو
الكيوميل القديم هو 40,000. غنزيدو داكشي اللي خرج لينا في الجورنال اللي درنا في الجورنال اللي هو 10,000. دونك يعني 50,000. الكيوميل 50,000 يعني النت مبقاش زيرو. حيت النت هو هذا ناقص هذا. لي بروفي اي مارك نفس شوز. غنشوفو الكيوميل القديم اللي هو 140,000، غنزيدوه داكشي اللي خرج لينا في لانويتي اللي درنا في الجورنال 40,000 180,000 400,000. دونك النت هو الفرق 400,000 ناقص 180,000 يعني 220,000. ماتريال اوطياج بالنسبه للماتريال اوطياج هذاك اللي هو راه مشى مبقاش كاين، يعني ماشي نشدو هذا ونزيدو، لا هذا راه خرج صافي. غناخدو غير الانويتي ديال M7 اللي درنا في الجورنال صافي. غناخدو عندي هي الانويتي ديال M7 راه حسبناها، خرجتنا فيها عارفين حسبتها كاع سي معليناش نعاود نحسبو مرة أخرى. 150,000 فوا 15% قلنا ديفيزي سير 11 خرجت لنا 150,000 مضروبة 15%. 11,250 وي خرج لي 11,250 هي اللي عندي وصافي. هي هنا هاي نيت حسبتها 11,250 لقيتها. دونك نديرو هنا 11,250. النت هو داكشي اللي بقى، يعني نشدو 150,000 ناقص 11,250 خرجنا 138,750. بقات لينا ديال الماتريال دو ترونسبور. الماتريال دو ترونسبور غير داك الكيوميل القديم اللي كان عندنا ها هو 78,500. غنزيدو ليه حيت ما كاين لا سيسيون لا والو، غنزيدو ليه داكشي اللي خرجنا في الجورنال 7,000 85,500. دونك شحال بقات 90,000 ناقص 85,500 بقات 4,500. دونك هذا بوغ ليكستري دو بيلون. بالنسبه ليكستري ديال لا بالونس راه باين كيفاش غادي ديرو. يعني لا بالونس ليكستري دو بالونس نديرو لكم حتى هو ماشي مشكل. دونك كنديرو لي زيليمون. عندنا فري دو بيبليسيتي، عندنا بروفي إيماك، عندنا هذا ابخي افون تبدا، عندنا ماتريال اي اوتياج، عندنا ماتريال دو ترونسبور. وين كتكتبو الكود ديال كل واحد فيهم وكتبوا لي زامورتيسمون. امورتيسمون فري دو بيبليسيتي، amortissement brevet et marque, amortissement matériel et outillage, amortissement matériel de transport.
بيان. بالنسبه لهادو كيداروا في الدي بي، نكتبوا لي فالور دوريجين ديالهم، يعني هاد اللي بغيت اللي درت انا كنعاود نحطهم 50,000 400,000 150,000 90,000. هادو كنعاود نحطهم كل حاجه. بالنسبه لهاد لامورتيسمون اللي كيداروا في الكريدي كنكتب نيت هادو اللي عندي هنا في لامورتيسمون. فخي دو بوبليسيتي 50,000 180,000. امورتيسمون ماتريال اوتياج 11,250. ماتريال دو ترونسبور 85,500. المهم هذا بالونس ابخي انفونتير. ابخي انفونتير. دونك دابا سالينا ليكزرسيس الاول ديال لي زامورتيسمون. دونك دابا نمشيو ليكزرسيس نيميرو 2 اللي هو ديال لا ريغولاريزاسيون دي شارجي دي برودوي. دونك عندنا لي زوبيراسيون نحاولوا نديرو لهم لا ريغولاريزاسيون ديالهم، c'est-à-dire les charges constatées d'avance ou les charges à payer ou les produits à recevoir ou les produits constatés d'avance. Donc l'opération de la prime annuelle d'assurance incendie de 24 000 dirhams a été réglée le 4/10/2019, période de 1/10/2019 au 31/9/2020. يعني كاينه واحد لا بارتي منه qui concerne l'exercice ديال 2020 هادي هي تخلصت في 2019. دونك il y a واحد الشارج اللي هو كونستاتي دافونس، شارج كونستاتي دافونس. دونك غنديرو شارج كونستاتي دافونس وغادي نديرو الكونت ديال لي بريم داسيرونس. دونك نديرو الجورنال. Donc le 31/12/2019. Donc عندنا l'opération الاولى charge constatée d'avance. charge constatée d'avance كون ديال 34/91. عندنا prime d'assurance. دونك بالنسبة للمونطون حنا عندنا 24,000 درهم كونسيرن العام كله. دونك حنا بغينا فيها 3 موا تخلصت في 2019. شحال بقاو عندنا 9 موا. دوك غنضربو في 9 نقسم على 12. 9 نقسم على 12 تساوي شحال؟ كتساوي لنا 18,000. دونك غنكتبو 18,000. هذا هو المونطون اللي خصنا نديرو لا ريغولاريزاسيون. علاش هذا المونطون هذا راه كونسيرن ليكزيرسيس 2020 ولكن البياس دي سيرتيفيكاتيف ديالو جاتنا في 2019 وتخلص. دونك خصنا نديرو شارج كونستاتي دافونس. بالنسبه للوبيراسيون الثانيه les fournitures de bureau n'ont pas été entièrement utilisées en 2019 pour le montant hors taxe ديال 15,000 درهم. حتى هادي راه charge constatée d'avance. هي charge constatée d'avance. نديرو فيها achat des fournitures de bureau. ومعها التفية. دونك عندنا التفية حتى يخصد ايضا autre compte débiteur.
دونك هنا الأور تاكس هو 15,000 درهم، هو TVA 15 يعني 3000 درهم، هذا الشارج كونستاتي دافون 18,000 درهم. دونك ابري لا ميم دات عندنا une facture de marchandise d'un montant de 5 000 dirhams hors taxe a été comptabilisée le 30/12. La livraison n'est pas parvenue. Donc هنايا دونك حتى هادي راه شارج كونستاتي دافونس، حتى هي نفس الشيء، كل هادو شارج كونستاتي دافونس انا نتبعهم الاستاذ. دونك عندنا شارج كونستاتي d'avance. Donc maintenant achat de marchandises. Le TVA est à autre compte débiteur. هذه هي التيفيا، حيت هي التيفيا récupérable. علاش قلنا شارج كونستاتي دافونس؟ قلنا شارج كونستاتي دافونس لان هاد لي مارشانديز كاينين لوبيراسيون ايفيكتيف، ولكن ليفريزون ما تجينا حتى العام الجاي. يعني عندنا هاد لي مارشانديز راه كونسيرن ليكزيرسيس اللي جاي من بعد ياك، ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالهم كاينه، حيت ملي كنجيو نوصلوا بالمارشانديز يعني ان البياس جيستيفيكاتيف ديال داكشي اللي تكونطابيليزاو، ولكن المارشانديز باقي ما جاونا. دونك سي اون شارج كونستاتي دافونس. دونك عندنا 15,000 درهم اور تاكس، هما 50,000 درهم اور تاكس، TVA تكون 10,000 درهم نضربو في 20%، وهادي 60,000 درهم. بالنسبة لهاد الأوبيراسيون les marchandises ont été réceptionnées mais la facture ne sont pas encore aussi à des charges à payer. Donc l'opération concerne les charges à payer, c'est-à-dire fournisseur facture non parvenue. Fournisseur facture non parvenue يعني أن هاد المارشانديز راه توصلنا بها، ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالها ما تجينا حتى العام الجاي. أما هنا العكس، هاد لوبيراسيون الاولى المارشانديز راه باقي ما جاتش، ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالها جات. دونك لي شارج كونستاتي دافونس راه العكس ديال لي شارج ا بيي. دونك دي مارشانديز يعني لا ميم دات نديرو achat de marchandises TVA état autre compte débiteur ديال TVA récupérable، et وكنكتبو في الكريدي الكونت ديال fournisseur facture non parvenue. الكود 61/11/34/58 وفاكتور non parvenue 44/17. لي مونطون achat de marchandises كتدخل بالاور تاكس، الاور تاكس اللي هو 15,000 درهم. TVA هي 3000 نضربو في 20%، وهذا كيدخل بالTTC المجموع ديالو 18,000. L'opération suivante وصلنا هنا les restaurants à accorder. Donc هادو 3 heures à accorder, avoir à établir. Les ressources aux clients sur les ventes sont évaluées. Et donc les communications par novembre-décembre sont estimées à 15 000 dirhams hors taxe TVA 20%. Donc à deux opérations. Et donc ce sont des charges à payer. كلهم charges à payer. يعني أول حاجة نبداو بلي 3 heures. بالنسبة لي 3 heures كنديبيتي الكونت 3 heures accordé par l'entreprise مع état autre compte créditeur ماشي ديبيتور، هذا accordé. و في الكريدي كنديرو 3 heures à accorder
avoir, établir, avoir à établir. المهم هذه بوغ الاولى. ابخي نجيبو الثانيه. دونك عندنا 7 1 7 1 1 44 58 وهادي 44 27. بالنسبة لي مونطون عندنا المونطون ديالو هو 1500 درهم. دونك هنا 1500 درهم تي 20% يعني 300 درهم، يعني هنا 1800 درهم. ابخي نفس لوبيراسيون اللي نفس هذيك ديال لي تيليكومونيكاسيون. لي تيليكومونيكاسيون يعني فري دو تيليفون sont estimés à 15 millions de dirhams TVA. Donc تا هما charge à payer. نديرو هنا frais de téléphone. شوفوا واش كاين عطانا TVA ولا نو. عطانا اور تاكس يعني ايطا حيت شارج هذا ايطا votre compte débiteur. نديرو الكونت ديال ديت rattaché aux autres créanciers. هذا هو الكود اللي كنستعملو. ديت rattaché aux autres créanciers. كود 61 455 34 58 اوتر كونت 44 87. بالنسبة للفري دو تليفون غيدخل بالاور تاكس اللي هو 15000. تلفية 3000 هادي 18000. Donc هنا l'opération suivante. D'une marchandise, une valeur ont été expédiées au client facile alors que le facteur correspond à produit à recevoir. Produit à recevoir. يعني العكس ديال les charges à payer. L'opération ديال produit à recevoir هذه ديال المارشانديز كنكتبو هنايا الكونت ديال client facture à établir et créance ويا الكونطوي شويه et créance sur travaux non encore facturable. هذا راه كله كونت. المهم باش تعرفوه نشوفوا الكود ديالو هو 34 27. client facture à établir et créance sur travaux non encore facturable. كنديرو في الكريدي فونت de marchandises مع ديال TVA ايطا اوتر كونت ولكن كريديتور حيت هادي كتعوض ايطا TVA فاكتوري. هذا برودوي ا ريسو دونك فون مارشانديز TVA 44 58 وكنديرو لي مونطون. المهم عندنا 2520 درهم. 2500 درهم هنا تكون 2500 درهم او طاكس. التيفيا غتكون هي 500 درهم يعني هنا 3000. نمشيو لوبيراسيون سويفونت هي ديال هادي. دي كوميسيون دويف اتر encaissées courant janvier pour des services rendus en décembre. Donc عندنا 1200 درهم. L'opération concerne des produits à recevoir. Donc on a des commissions. Donc هاد les commissions نديرو الكونت ديال vente de produits et accessoires. Ce sont des commissions que tu donnes à l'entreprise. Donc نديرو créance rattaché aux autres débiteurs وعنديرو هنا vente de produits accessoires. Donc c'est un service de l'entreprise.
بالنسبة للمونطون هو 1200 درهم. قالت لنا آخر أوبيراسيون: la facture d'avoir concernant un rabais en notre faveur pour le mois de décembre n'a pas encore été reçue, donc 4000 dirhams. donc هذا charge عفوا produit à recevoir اللي هو les 3 heures. كاين هاد الحالة ديال les 3 heures à obtenir, avoir non encore reçu. donc عندنا نديرو les 3 heures à obtenir, avoir non encore reçu. هذا هو تيدار في التي بي. والكريدي كنديرو les 3 heures obtenu sur achat de marchandise. وفي الكريدي كنديرو الكونت ديال التي في autre compte étant autre compte débiteur. بالنسبة للمونطون اللي هو 4000 درهم. دونك هنا غادي يدخل 4000 درهم، تي في هي 800، دونك 4800 درهم. دونك دابا سالينا هاد ليكزامان ديال بروف 8 كلاسي، هاد ليكزامان اللي هو اكزامان بلون. نتمنى لكم ان شاء الله بون كوراج في لي زيكزام ديالكم، والى اللقاء.